Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. غنبداو إن شاء الله في استعداد للفروض surtout الأغلبية ديالكم عندهم غيبداو الفروض إن شاء الله après les vacances. Donc غنبدا نخدم معكم سلسلة نتاع الفروض. كل مرة غادي نخدمو فرض وغادي نخدمو التصحيح ديالو. بيان سور خصكم تتبعوا معايا وتحلوا ديناتكم مزيان. اول حاجه غادي نبداو بها هي غنشرحوا لو تكست. غنشرح لكم لو تكست باش تفهموا، حيت كاين شي وحدين اللي ما كيقراوش لو رومون، ما كيقراوش ليكستري وما كيفهموش دو كوا il s'agit. دونك s'il vous plaît تبعوا معايا، غادي نشرح لكم لو تكست باش تفهموه مزيان و ابري ندوزو لي كيسيون. يلا على بركه الله. جافي بوتيتر دونك انا ما غاديش نقول لكم il s'agit de quel chapitre، حيت نتوما اللي خصكم تعرفوها وراه باين كاينين دي زانديس فاش غنكون كنشرح واحد الدلائل اللي كتبين بان هذاك لو شابيتر ولا هذاك ليكستري، هذاك النص، ديك البارتي ديال لو تكست اين شابيتر كتنتمي. دونك نتوما غادي تعرفوها، يتبعوا معايا ان شاء الله وغادي تفهموا مزيان لو تكست. جافي بوتيتر 6 ans، كانت عندي تقريبا 6 سنوات. ما ميموار الذاكره ديالي était une cire fraîche et les moindres événements s'y gravaient en image ineffaçable. الذاكره ديالي كانت طريه وابسط الاحداث كتبقى لاصقه في التصاور، في صور اللي ما كتمسحش، ineffaçable ما كتمسحش. Il me reste cet album pour égayer ma solitude, pour me prouver à moi-même que je ne suis pas encore mort. Il me reste cet album. donc cet album كيهضر على غيبقى يعاود لنا شي حويجات اللي كتعكس الوحدانيه ديالو. pour me prouver à moi-même باش يبره لراسو pour me prouver à moi-même que je ne suis pas encore mort، بانه باقي ما مات، بانه باقي عايش. à 6 ans دونك ديما كيهضرنا على السن ديال 6 سنين. à 6 ans j'étais seule، فاش كان عندي 6 سنوات كنت وحيد، كنحس بالوحدانيه. peut-être malheureux، كئيب ولا حزين، mais je n'avais aucun point de repère qui me permit d'appeler mon existence. ما كانش عندي شي طريق اخرى اللي تمكنني باش نتصل بالكينونه ديالي، mon existence. solitude و malheur، وحدانيه او الحزن. solitude وحدانيه جايه من الادجيكتيف ديال seul، و malheur جايه من الادجيكتيف ديال malheureux. دونك هنا الكاتب كيحكي لنا على، ولا الراوي لو جو كيحكي لنا على الوحدانيه ديالو ولا سوليتود اللي كيعيشها، ولا مالوغ والحزن. جو نيتي ني heureux ني malheureux، ما كنت لا سعيد ولا حزين. جيتي ان enfant seul، كنت طفل وحيد. cela je le savais، انا عارف هادشي. point farouche de nature، j'ai bouché de timides amitiés avec les bambins de l'école. كانوا عندي صداقات مع لي بومبان، هما لي زونفون ولا لي غارسون de l'école coranique، المدرسة القرآنية فين كان كيقراو ولاد المسجد. mais la durée fut brève، leur durée، ولكن الوقت ديال الصداقة ديالو مع دوك الوليدات كان محدود، دغيا كيتسالى في brève. nous habitions des univers différents، حنا كنسكنوا في واحد العوالم ولا في واحد مختلفة. des univers différents يعني كيقصد على كيقارن نفسه ما بين نفسه وما بين هذوك الأصدقاء اللي كان كيدير. nous habitions des univers différents. J'avais un penchant pour le rêve. Le monde me paraissait un domaine fabuleux. العالم كله اللي حولو كيبان له واحد العالم غريب، واحد لو دومين اللي هو عجيب غريب. une féerie grandiose، féerie جايه من فيا، واحد الساحره ولا واحد عالم ديال السحر غريب كبير. و لي سورسيير اللي فيه، و يعني هذا العالم هذا لي سورسيير السحرة entretenaient un commerce familier avec des puissances invisibles. يعني هاد العالم هذا العجيب اللي كيعيش فيه هو لي سورسيير السحرة كيربطوا علاقات ولا واحد تجارة عائلية، كوميرس فاميلي، مع واحد القوى اللي ما كتبانش، دي puissances invisibles، القوى لا مرئيه ولا غير مرئيه، انفيزيبل لو كونترير ديال فيزيبل، شي حاجه اللي كنشوفوها انفيزيبل، شي حاجه اللي ما كنشوفوهاش. جو ديزيري، كنتمنى كو لانفيزيبل يعني لا مرئي، شي حاجه اللي ما كنشوفهاش، مدمي يقبلني ا بارتيسيبي ا سي ميستير، يقبلني باش نشارك في العجائب ديالو، سي ميستير في الغرائب والعجائب ديالو. Mes petits camarades de l'école se contentaient du visible. صحابي ديال المدرسة القرآنية وديال المسجد كيكتفيو se contentaient du visible، كيكتفيو بالمرئي،
اي حاجه كيشوفوها. فاش كتجلى هذا الشيء سورتو كون سو فيزيبل، هذا العالم المرئي سي كونكريتيزي كيتجلى في الحلويات اللي هما كيكونوا في واحد الازرق سماوي ولا واحد لو روز، يعني كيوصف لنا لا كولور ديال هذوك الحلوى اللي كينتميو للعالم المرئي، لو موند فيزيبل ديال لي كاميرات ديالو. هو كينتمي، هو كيفضل لو موند انفيزيبل، ولكن صحابو كيعيشوا في لو موند فيزيبل. دونك شنو اللي كيتجلى في هذا لو موند فيزيبل اللي عند صحاب لو ناراتور؟ هو لي سكريري، الحلويات زرقاء ولا روز ولا صفراء دو سوليي كوشون. il aimait يعني هاد لي غارسون لي بومبان ديال المسيد صحابو لي كامارات كيبغيو ياكلوا يمصوا ديك الحلوى يعضوها بسنانهم. il aimait aussi jouer à la bataille، كيعجبهم يلعبوا المدابزه. se prendre à la gorge avec des airs d'assassin، crier كيغوتوا باش يقلدوا pour imiter la voix de leur père، باش يقلدوا الاباء ديالهم كيغوتوا باش يقلدوا لي فازان كيتشكاو كيزقيو. commander qui est un mot pour imiter le maître de l'école. le maître de l'école bien sûr هو الفقيه. دونك هنا وصف لنا صحابو شنو كيديروا في العالم المرئي ديالهم فين كيتجلى لو موند فيزيبل ديال لي كاميرات ديال لو ناراتور. ولكن هو لو ناراتور جو كينتمي ولا كيفضل واحد لو موند فابولو، واحد لو دومين فابولو، واحد لو دومين انفيزيبل لا مرئي. moi je ne voulais rien imiter، ما بغيت نقلد حتى شي حد. جو فولي كونيتر، بغيت نعرف. عبد الله ليبيسيي من الحانوت مو راكونطا سي زيكسبلوا، المغامرات ديالو دان روا مانيفيك، واحد الملك رائع كي فيفي دون ان بيي دو لوميير، واحد البلاد ديال الضوء دي لوميير دو لوميير. de fleurs de parfum par delà des mers de ténèbres، les mers الانهار ديال التنابغ، شي حاجه اللي فيها الظلام مظلمه ainsi de suite. par delà de la grande muraille، مورا السور الكبير. et je désirais faire un pacte avec les puissances invisibles، بغا يدير واحد الاتصال ولا واحد التأثير avec مع القوى الخارقه les puissances invisibles qui obéissaient aux sorcières اللي كيطيعوا السحرة afin qu'ils m'emmènent باش يديوني ولا باش amener ça vient de amener afin qu'ils m'emmènent par delà باش يديوه الماء وراء الانهار ولا البحور ديال الظلمات et par delà de la grande muraille والسور الكبير. vivre dans ce pays، donc هو بغى يعيش في شي عالم اخر dans ce pays. هو سيدي محمد ولا لو ناراتور جو، حيت باقي كاين عندنا لو ناراتور ادولت لو ناراتور لو بيرسوناج enfant. دونك قلنا سيدي محمد ولا لو ناراتور، غنهضروا على لو ناراتور اون جينيرال، بغى يعيش في واحد العالم لا مرئي، في واحد العالم ما كنشوفوش، فيه قوى خارقه، فيه السحره، فيه شي حاجه غريبه، عالم غريب. دونك سالينا هاد لو باراغراف هذا اللي كيهضر فيه على العالم اللي عاودوا عليه عبد الله ليبيسيي من الحانوت. مون بير مي بارلي دو بارادي، الاب ديالي كان كيعاود لي ولا كيتحدث لي على لو بارادي، الجنه. مي بور اي رونيتر، باش يكون فيها il fallait d'abord mourir، خصو يموت باش يمشي للجنه. مون بير اجوتي كو se tuer était un grand péché، يقتل راسو حيت كان كيظن بانه الا قتل راسو باش يمشي للجنه خطيئه. دونك الاب ديالو قال له الا قتلتي راسك باش تموت كتعتبر واحد لو بيشي، بيشي هي خطيئه ولا واحد العمل اللي ما زوينش شاني. ان بيشي كي انترديزي، اللي كيمنع لاكسي الدخول لهاد المملكه اللي هي الجنه بيان سور، كتعود على الجنه. alors je n'avais qu'une solution، كان عندي واحد الحل واحد، attendre ننتظر de devenir un homme، نولي واحد الرجل، attendre de mourir pour renaître au bord du fleuve de سلسبيل، انهار سلسبيل اللي كاينه في الجنه. دونك كان عليه ينتظر حتى يكبر، يولي ان homme، يولي راجل، ويموت عاد باش يمشي للجنه. attendre c'est cela existait هادشي اللي كاين. à cette idée je n'éprouvais certainement aucune frayeur، ما كنتش خايف. je me réveillais le matin كنفيق الصباح، je faisais ce qu'on me disait de faire، كندير اللي كيقولوا لي دير. le soir le soleil disparaissait et je revenais m'endormir. في الليل في العشيه الشمس كتغيب وكنرجع الناس pour recommencer le lendemain باش نعاود لغد لي. je savais qu'une journée s'ajoutait à une autre، نهار كيزاد على النهار الاخر. je savais que les jours faisaient des mois، دونك هو باغي يموت باش يمشي لهداك العالم ديال الجنه. طوال عليه الايام ولا الشهور والايام والسنوات، les mois devenaient des saisons et les saisons l'année، donc وهكذا.
طوال عليه السنوات الأيام والشهور. J'ai 6 ans. L'année prochaine, j'en aurai 7 et 8 ans. 9 et 10 à 10 ans. On est presque un an. Donc هو عند راسو بلا إلا دار 10 سنين غيولي واحد الراجل. À 10 ans, on parcourt seul tout le quartier. غنبقى نمشي بوحدي في الحي. On discute avec les marchands. نتحدث مع البائعين. On sait écrire. نعرف نكتب. الاسم. On peut consulter une voyante. نمشيو عند شي عرافة ولا شي شوفة sur son avenir باش تحدث على المستقبل ديالو. Apprendre des mots magiques. Composer des talismans. talisman هو واحد الشعوذات. des mots magiques والشعوذات. دونك هذا هو الشرح ديال لو تكست ديالنا. نتمنى يعجبكم ونتمنى تكونوا فهمتوا هذا الاكستريم ديال. وغادي تعرفوا هنا كاين واحد الايحاءات اللي كتوحي بان هذا الاكستري كينتمي لاي شابيتر. ندوزو لي كيستيون. اول سؤال اللي كيتحط ديما في جميع الفروض والامتحانات هو هذا لو طابلو. كي لوتور، لو تيتر دو لوفر، لو جونر ليتيرير و لا دات دو باروسيون. السؤال الثاني كيل لو تيب دو تكست. دونك لي تيب دو تكست هما ناراتيف، ديسكريبتيف، ارغومونطاتيف. ما تخلطهمش مع لي جون. لي جون هو رومان اوتوبيوغرافيك، نوفيل، essai, ainsi de suite. Qui sont les personnages de ce texte? Donc, je vais vous montrer les personnages de ce texte. À qui correspond le jeu dans les phrases suivantes? Donc, je vais vous le jeu de l'enfant adulte et le jeu de l'enfant de 6 ans. Il me reste pas cet album pour égayer ma solitude, je ne suis pas encore mort. Je me réveillais le matin, situer le passage dans l'ordre. Donc situer كان موقع فين كيجي هاد الاكستري، فين كيجي، واش في الاول واش في الثاني واش شابيتر 1 شابيتر 2 شابيتر 3. وكنقول شنو هما اهم الاحداث اللي كاينين فيه. Répondez aux questions suivantes par vrai ou faux. Sidi Mohamed nouait des relations solides avec les bambins de l'école coranique. واش سيدي محمد كانوا عنده علاقات جيده وقويه ومتينه avec الاطفال لي بومبان لي غارسون ولا لي زونفون ديال المدرسه القرانيه. سيدي محمد était toujours malheureux. واش سيدي محمد كان ديما حزين. اسكت خليني. ها شنو بلاتي؟ واخا راني جايه ونعطيك نسالي. دونك لا سيتوياسيون دينونسياسيون درنا الدرس ديال لينونسياسيون شرحت لكم فيه مزيان الفرق بين لينونسي اونكري و لينونسي كوبي. دونك هنا عندنا دو تيب دينونسي غنقولوا فينا هو لينونسي اونكري وفينا هو لينونسي كوبي. رجعوا لا فيديو نتاع لينونسياسيون وغادي تعرفوا الفرق وتعرفوا تجاوبوا على هذا السؤال. moi je ne voulais rien imiter je voulais connaître. انا ما بغيت نقلد حتى شي حد، بغيت نعرف. ثاني لينونسي الثاني عبد الله ليبيسي مو راكونطا لي زيكسبلوا، كان كيحكي لي مغامرات ديال واحد لو روا الملك عظيم كي فيفي دون ان بي لوميير، واحد البلد ديال الضوء. دو فلور ازهار، دو بارفان روائح، بار دولا ما وراء البحار ديال مظلمه التنبر. التنبر ولا الميته ولا انسي دو سويت. بار دولا دو لا غراند موراي، السور الكبير ولا السور العظيم. دونك كانت هذه لا فيديو ديالي. انتظروا ان شاء الله لي ريبونس في لا فيديو المقبله. دونك ديروا في لي كومونتير كتبوا لي لي ريبونس ديالكم باش ندير لكم تصحيح ونقول لكم هكا واش vous avez bien maîtrisé les réponses ولا نو. كتبوا لي اقتراحات في الاجوبه في لي كومونتير، كتبوا لي الاجوبه ديالكم وان شاء الله غنبقاو على تواصل في لي كومونتير. انتظروا الى فيديو ديال التصحيح الى فيديو قبل بحول الله.